السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي متتبعي قناة كوثر فلوق. واش غنقول لكم يا خوتي، الرمان اش داير في اليوتيوب ولا غير كيتفرقع. ها ناضو تاني طلقوا من يسرى ولبنى راهم داروا للرمان. ايوا الاخوة الاخوات، وما تسرعوش، ما يطراش لكم كيف طرا مع جوهره مغربية عاقلت كتسرفح عليكم وتبعتوها في هواها وبقيتو غاديين ها اللايفات ها الفيديوهات. ايوا تصنتوا ليا وذوقوا الخبر وفهموا وطلقوا شوية نيت من يسرى ولبنى. ها نتوما نيت دابا في العناوين ديما مدخلين يسرى، يسرى جاب هاد الهضرة، يسرى style بوحدها. هادي كذلك عاوتاني مشكل اخر، هذا تاني الرمان كيتفرقع علينا في اليوتيوب. ايوا قبل ما تخرجوا ولا ما تكتبوا عناوينكم واسمعوا البنت اش كتقول، حتى تفرقع علينا البنت هي بشي رمانه تاني وغتزيدوا تفهموا، غادي تسمعوا القليل بعدا من الكلام اللي كتقول. وهنا معكم اخواني اخواتي، شكرا على المشاهدة ديالكم، واللي ما مشتركش عندي يشترك ويفعل الجرس وعطيوني les likes ديالكم باش يطلع هذا الفيديو. وهنا معاكم، وها حنا مع الرمان كيتفرقع علينا، ودير الرمان راه قريب يتقادى الوقت ديالو ما نلقاوش، ولكن في اليوتيوب موجود. ها اللي عمر قلبو تيقول لك اجي غنفرقع شي رمانه، اولا اللي بان ليه المشاهدات بداو كيطيحوا كيفرقع علينا الرمان. ماشي بحالنا حنا القنوات الصغار قانعين بداك الشيء اللي عطانا الله، ما عندنا ما نديرو ودي بداك التفرقع ديال الرمان. الرمان نقيوه ناكلوه ونقولوا الحمد لله. وضرباتها وقالت لها سيري في حالك باش ولدها يبقى عندها. نسيم داير كرش، نسيم محمل وحده، ورشيده مبغاش تعترف بها. نسيم محمل وحده، رشيده بلا ما نهضر مخليه الراجل في الدار ديال الباب، بلا ما نهضر حيت صبرت بلا ما نهضر صبرت بلا ما نهضر باش تخرج تقول لك نصاب وريني شي دليل، حيت لا خرجت انا وقلت كلشي راه صافي.